ህዝብ ወጀራት ክውስኑ ጨንቁወና ህዝብ እዚ ጨንቁወና አደዳ ወራር ሆኑ ገጸ በረከት ላይ ሓዝኻዳስ መስራቤት አይخيل ከዚ ገጸ በረከት ማለት ከዚ ሓንቲ ጥራ عند ሓለዋትና አና ሓንቲ ትጽሐፍ ወረቀት بزيكا قبة حمزة أبلا بنوصو حمزة أبلا خد صحف دهن سندر هون خد توزي أزازي واللي ديونا مسرح يدخلوا بخلنا جنفروا خزي دلوات روخم بدلوها خزي دلوات روخو سمك ياري ديمك ياري خوني دتو مسمرنا أخم رو بسرعة قانتي دبل بسرعة اندرتا دبل بسرعة رياد بهالجن عين محادري لم لنا قال حمسة رومارا حدا واحد سلد مرح نحو واحد صراح سلد شرشر له هو واحد خبر له وبيت مغري كبر بلنا بأكل نعو بأكل مصو بأكلنا أنا دار جنبر نقاطع سهم جلسة دي جلسة أي هوني وتمسمر قنعدن أخو مناني ولا مرر حاودي قنعتن دحونكم مقطم تمطن دحونكم نوع مثلا نكفلوا أخذ حزبنا نكم مسكون خلنا نأمونة حزب حازو مسراوتهم جو كتب دقاهم سوهم مرطو أنا لا تهزبي أخا يكب ناتاتهم قد نسويه ناتنا قد كسويه تمعررنا دات هزبنا دس ولا سرعة نجد ثلاثة أمبولان سنة بنادى دو بهال عشرة رجل من فلتان جرايبنا ثلاثة أمبولان سلها لا جيجان دول دادو تتعدكم موتا سمعوا ترى فلتي بصير بمن متأمر ملست دول داوجة زجنا مرحنا حنت سبيتي حنت أدو هو تلهبت هو تسمع شفت هون وجرات عد جيجنا سرعة تحصل سرعة ولا يوم العلم مودق إيدي مودق يا إخواني أقوى قور لنا يوم ودي واحد دام صوته مثكل أي تزولي لنا يوم ظلمه أي تزولي لنا يوم ظلمه لكن يصح سكابدي زوم حضاري ودون حزوت العلم فعلا ليه شفتات فريول الجزء غزي بتقرأ درجة يهون بهاجر درجة تراجع عمن استسلديله خذ من متزو واستنا يقول منو واستنا نحن خذ كبر رجوبا بيت مخرج مرص أسوي مراح بيت مخرج داي مرص أسوي صناح هيزو مالت بيت مخرو دك وجرات هايلو يوم سراويت يبص حنا كو سراويتنا نحن دمنتو دحنت لي ولا بوتات دمنتو داي مدبل وجرات في برتو لو تمالي ودي باب داي ولو بعليوتو لا تواقع لا واقع لا تقالسه سنقلا زغاجوي ملو سراو ططو بلو بعليوتو مسبروتو مسمعتو ططو بلو تقمطو ها عندنا كفل طور داكل سراوت بناقرو سودو ملشا وجرات ود بعلو سلازي زبرت تكملسو نو ملشا وجرات ايت ملشا وجرات دون وقع وحات اي وقعي قلصو اي وقع هلك از ولدهم انا حلافنتك وسدول اي وقعي سلدي وقعوا أفيت أجبنا لي جوجو أجبنا له ولا كوجرات بقى نايم الجمرة جوج إنجرة هنا يا بلا عبلهم تقاليلتي أصيت أجيب بقى أكل ندول وك وجرات كأم مسس هم تجارو حدا كاجت مريت متقف كاشوا عت عمت اللي على بملوك تقف إذا تجراي كهالوات راح تيخوني كهاللي ناس كفحة هم سقات اللي تتوسط حردك بالله بمرحلة إثيوبيا بقلتي إثيوبيا وين هم ريخونا نحنا تأوجنا ماله قتاچو حنا ما التخدنا انا ما تمرصه شو عت اجري شو منت اجر طلع خدنا كتف كقلب كتف حزنا يدبر نعسر سرعت يقرتا وجرات يقرتا سرحني خابلي حمم انديو انا كنت على وصيات نخد له خل معلتي اللي ريكم كوجرات رعب حمام دن كاخن كفل من وجرات وحمامها وجرات وسخ دمتاي تخد حدق بالنايو مجمريا كورات أجعلت بيت كريستيان لكاونت ناي وجرات دزد ممساخهم خلا درجة نازوانا مرحت تقللا لعل لهم تحتي كاسله هزو وجرات كلها دزجت زار رأينا أن إحنا لما علتي علمانا حنتي بابك دخلنا شجاجر أيلنا كاسو قصله هزو تقرأي بمولول تقال سلام صو علمازي دم أفسو عاصمو خسخسو لعل تحتي ويلو دي إثيوبيا سلام أمسو ده عالم مستنكر هون نجار سندام صا بدم تهانص بس بعاصمة ندقة بدم ما سمين تهون سند هون إزي يواصو عوي بارتو ويدم عوي من قستو تقولو
ህዝባዊ ሓርነት ትግራይ ወያናይ ትህሉ ትሾሙ بعالم ትሾሙ እዚ ትፈልጡ በቃ ንሕና ድማ ካብ ቆልዕትና ከ80 ኣና ኸዚ ቅድሚ ሰበይቲ እትወ ጉጅ መስርሐ ኣባል ውድው ኾነ ክሻው ወርሒ ቢገባረ ወርሒ ካድረ ድብል ስም ሕዘ ሰልጥነ ኣተወ ካልም ማዓልቲ ጉባኤላ ፈጸምኩ ጉባኤላ ሓተትኩና ኣኹ 30 ገሌ ዓመት ማለት ነው ኸዚ ለኣና ዱቅና ለሃለአኒ ጸላእ ሞፁ ዳኣመን ኽላ ካዛ ዱቅና ዛኡ ዳኣመን ኽላ ዕለማ ኩመት እንብላ ይሆ 3 ዓመት በረኻ ተቐምጣ ኣተወ ማለት ነው ኸዚ ብኽብሮ ኣተወና ኸዚ ግን همت دوله نجا كوك قلتي ده نجا ندح حزنا قص ده حزنا خلنا منون حفرات خلنا خاخويته تبي على خاخويته مالت إن دعيت رجومين فلتا إحنا خاخويته بكيو إحنا أقوم مدخل ولا أقوم أنا ولا إحنا خاخويته بنا على الناس مكا بنا وجرات أقوم هي ولا خاخويته صحاوة على المسح قد مدرخ مالت لين እንደገና ሓጎስ ድባሃል ነጋል ንጸውየኩም ኣስማዓኩም ምስሊየነ ካበይ ሓምድ መጽ ጎጽ ላይ ፍለት ክጎጽአኩም መጽለ ዋ ተስፋ ዓድ መስኖ ዓዱ ሓጎስ ዓድ ቀይሕ ዓዱ ምን ትሕት ምን ልዑል ትሕት ልዑል ኣየና ኣው ምስሊየነ ካሱ ቀጽልና ግን ድብለና ንሕና ካኸተለን ይባሃል ሓውድ ጋረጽኹም ለትብልና ዓድና داقارتكم دابلكم مساتهم سواد ستهم لتهلنا اكوان زي اكوان حوي سوا هي تخالخلو كسمعنا بكلاشن كاد مساله نواقع صنحنا بريق العلم دي حراي نويل بحواحتنا بهزب تግራይ علم جبر واحد ادمه زول دي علم جبر واحد ولا دواقع ويم دي دبر صن ولا دباس دبر صن هم انا حد جግናው هم هزب تግራይ هم هزب وجرات حد جግናው በቃ بجግነቱ ጽዋዕዳ حواحد ማለት هزب تግራይ ማለት በቃ ህዝብ ትግራይ ሕዋሕ ካስቀጽለ ኣና ከያኑ ወሐልሁም ንሕና አትምሳት ግርማ ግናናና ትኸሉ ወድ ኾንኩም ኸአሉ እንደና ንኸሉ ሕደጎ ዋ ህዝብ ትግራይ ብሙሉኡ ወረዳት ፈረዶ ይግባን ዘዋላ ኸደ ንሕና ዘዋ ወረዳ ወጀራት ተፈረደና ፍርዲ እንደ ሕልዳ ኣም ይግባን ምልና ሳትኩም ደይ ተፈትሑልና ኣየና መንግስት ማባልዚ ኣየና መንግስቱ مس ودي من عرله أي عري لقى خصنا يبغى خلال لقى ما أنا يودي أكل مس زواي مس كل اللي تسمع معد حد رسم نع عند جبر الخالق بي خذت أخونا خذ كنا زوانا له وجرات كلنا له وجرات وردنا له وجرات بقى حتى دبلنا شلنا خدنا ده على أكل نتأسس ركوب يبلنا خذ وجرات نتأسس ركوب يبلنا خذ وا هم إزي تمكر كيف التأت بسوا ساتكون كوي رأهم وين بروحوا أخمناهم نحكوا بقرانا كتكتف كنا بهالنا وحات يبقى أصلنا مشيت نبقى أصلنا عندي أمكو كعيني أتقلل كالب قلل بهالكون يشتري زوم سنة على قوم كوي حشو رح يقصل الول وحات مشيت أي رخوي أنا كوا قلنا إن أنا كوا إذا خلت ورحز كوا أنا بزيت العالم قال سي ناي عدم حراد خير خمنا لما يخابدني بسرعة حشت قال سما مسبصته مش جا كدعز مش قوم كدعزو هرديني كردوا قال خزكو هل رد عليه دقلق لنا نحن خز أيحفركوا نجا كان قالسنا قصر نراخي وانا طبق خاخيتا ما ده زول اللي تقالس خاخيتا تواقع أخو دموت خو خاخيتا عد كفلهم ناي هزبي دمخة لا ولد وصق جنزب بقرشي بتراي بتفلال معار لا قطط وتصنحو طعيا أنا سنت ما يفلت قلوة ترسخ هذا قلوة مسمح رسد كالس خاخيتا خانه عندنا مثلنا خانه إزيك أسفلنا مدرك تاجن لنا نقال سوينا منهم أي سمعنا تموت عند خانه مسن لنا كلامي نوعه دخل خلوكم سب نريو اليوم حادثة وجرت تسوي له دوديوك حرمي بأفق بلنا لكون هنا تبلنا له أتاي موت صيدا بقرا دهم تمر لهم من الساتهم تم همت صوم تقول لهم هنا تم كل حزوة تقول لهم هنا دحرو بل لمن عنا همزي أخا حنتا كاتفلت ما يجن حدا أمني إذا بقيت سكون لنا لذا إذا ما يتولني أنا حدا أنا أيتا قال سني لبه ودوه جنه إيش خايش ولا سنة هم يوزي خازلين لنا
لما علت تارك صرحه ما لما علت تارك صرحه حمد ولا تارك ولي تسفو محاورها يحز خان عت خطا بقى يكتع أنا كسلطان ورثت لهم تتوا أقول لهم لو هذي وجرات رأيني كلنا خذ ذاو تقرص خملة تقول له كقرو ده يربح قول له نحقنه بال تصفو زي قول له أنحكا زي أنحتكا إن حزن كرم يقولها مسود وخات أرمها ودي وخات دمدبت كمدب تمدب تشجع عند اللي أنا نقول أنحنا بريق العال جن ودي وخات دمدبت كا وردا كتوه لك زواج كتوه لك جبرنا كتوه لك ودي وخات دمدبت كا تمدب أمن خاجة أنا نقول أنحنا كذا شوفت إنه محاور حزو ولا نقوم كابنية هنا مسار حتو دوا على مصاب سلدي أمنا إحنا كودنا هلك أزول أنا كهم حدا ورد يدخلوا من نوري القرب الحمد لله فرحنا ده إحنا كودنا ما حدا جنا بوشتنا ما تقوم دي متصمم ولمني كابنية بعد تخونهم دي متصمم هم يقوم ورثناكم متصلهم خون لهم أنا وعندي تفلت أنا حدا ترى جبران دي تم فلت ولا خبرة أنا تفلت يبله مل سنتين خزيل يبلنا لما علتي هزو وجرات كوسنو ጨንቁወና ህዝብ እዚ ጨንቁወና አደዳ ወራር ሆኑ ገጸ በረከት ላይ ሓዝ ሓዳስ መስራቤት አይخيل ከዚ ገጸ በረከት ማለት ከዚ ሓንቲ ጥራ عند حلواتنا انا ሓንቲ ትጽሐፍ ወረቀት بزيكا ጉበ حمزه አብላ ብንጹህ حمزه አብላ ጽሑፍ ዲሆን ሰንደር ሆን ከዚ توزي አዛዘ ውሊት ዲዮን መስራቤት ሁሉ ጨንፈሩ ከስኮ ተስፎ ከም ሓድረውላ دي إزازة جنفر كنا إلتها حتى إذا أكبر ولو دي إزازة دا فرحة دا أسرع جنفر إلتها يكو قلي إلتها يكو مني بجكوا له تقعد بجهول وإساتومي حتى بجدوا الصويك مني بجدوا له شفت هون وجرات عد جقنا وجرات الأمي جمريا بدي حنت مرحي سوستنيا هاي هندنيا كفلة طر بقص عبلا سدا ودوا مجمريا بوتا معرفت سأنت ودوا معرفت سأنت قال لا أي وجرات له بس ما أمول تعرفه وفيت أجبنا له جوجو أجبنا له ولا كوجرات بقى نايم الجمرة إنجراه من أيه بلعب بلهم تقاللتي أصيد أجيب بقى أكل دول وك وجرات كأم مسس تاركوا كده حدنتها بجنة وجرات فزجن جنة وجرات دقرت مرقنا تبلهم تمرقنا لا ولا أهصمنا كله خزي تموت نحن من نوع مثلا نكفلوا أخذها هزبنا نكمل السقم خلنا نأمونة هزب حازوا مسراوتهم جو كتب جواهم سوهم مرتو أنا هنا لتهزبي أخا يكب ناتهم جود نسويه ناتنا جود كسويه تمعررنا ده تهزبنا دس ولا سرعة نقدر تزيل لله همزة الحلفة لله أنا هنا ورحي مثلا خلنا ما أمون وهزبي نموت له نأمن أي خذوا دس ولا الناس يبوز حدا دي طبيعة أرواحته دي طبيعة خلته كان حلو لنا ولا كو حق زرعي حيس إذا دي سلطان بخد لكو شو البوليتيكا اللي جب سو كنا الناس دزي كخد سلطنو ديو تمول سلالة يسكاك بقى يحبا مالته كلا خزي بتاع مدي سهالو ودينا قصد من رأي أنحنا مسيز وجرات ده حاجة بوتا دي مجناينا فلا اليوم ليه مدخلنا أتا ساتهم مسلكم لا أبي حمد خزي جمر خلتش عصرته انتني خدوا أوقات صن حزي شر حزي كفلا لي من توجرات كفلا لينا مالته تملله ورد عد قيح ورد بحر طبعا فرادو عين فردي فرادو دم وي عد قيح ولا نعرف وي دول نعرف عين فردي كل قتاچو انا ما التخدنا انا ما تمرطه شو عدت اجري شو ما انت اجر طلع خدنا كتف كقلي وكتف حزنا يدبر نعسر سرعتك يقرتا وجرات يقرتا صراحني خابري حمم نديو انا كنت على وصيات ناخذ له خل معلتي اللي ريكم كوجرات رعب حمام دنك كون كفل من وجرات وحمامها وجرات وسخ دمتاي تخد حدق قلنا يا وصرهنا خذ بقصر لا يتغنناي معناته خدنا يغنناي ان خله خزي وجرات لا تمعررنا خدنا انا دقم عد لبامو اذا السبز لو دعرقوا بعلو اذا السبزي ومصاخم يا عد قيح دو مصاخم يا دو عد قيح مصاخم يا ولسا دصالنا صنحهم تنخد لبام وجرات دع سلام خننا انا خزي سلام خننا انا جين خزي دقم إزجهار يا رأهم قرع لنا هزو وجرات دنيا واللي خزي مسار لي أدلينا دلوك يوكم سوي لي إن أنا وستنا يوسد بعد ما نمسك همزة أبولو دي همزة أدب لي جوو دحر لما علتنا لما علت موت هاد دخل وسنين هو صحنا أنا بريق على نوصل لصحنا أنا خلت ما علتكو بقدم يصنح ولا ما
شماقل حزوم نوسن تدرادرنا داد وسن يصنع حمت هاله الشولو ساتهم دزت توصح له سو عد قيحو علم الماكينه حزقه لما قلتنا عاي حمت هاله محاور دي خرخ مئزاز اذا لما منغست كون سبزي اي ناو انه اتلالي كاتلنا دزي منغست دخل منغست دخل ما دي منغست جو يدرادر بقى يدرادر حماقو دي يوص صباقو دي يوص هزو وسانه يهول بقى እንደ ሕል ሓጎስ ለነጋ ሃምዛና ተስፉ ኩል ደብልና ሆኑ ዋያ ሓጎስ አዋ ጽናሕ ዳክያ ኸጽናሕ እና ካልበና ንመርጽ ነው ለሆነ ብሪቅ አልዓል እና ኸዚ ለሊ ሓዘ ተውለው ዓድናቁት ላ ዘርጉሑን ቀን የመስለኩም ባሕርፃ አታ ባሕርፃ ባዓልኻ ፍለጥ ሓጎስ ትበሃል ወደ ዓዲ ቀይሕ መርፆም ወረዳ በቃ ምስ ወረዳ ፈራሮሞም ሎም ዓዲ ቀይሕ ጥርስርስ አብሎም ሆሞም ፍለጥ ለሊ ባሕርፃ አለም ቀን እኮ በቃ ለሊ ዋ أتهامي للبوليتيكا أما حدا رفون خديز وتم حرلا دهم دبل البوليتيكا ديز بينزح بتعمى أسقو صوت توم ونيولهم أفجوايو ونيولي لما علتهم ونيولهم يقول لك أنا دي من تايدي مسلم مع التخلو جيب يقولهم هز وجرات زي جوا أبون سام جوا أكوام جوا النجتام جوا حفت النوم تودي ما أخذ نخن خلهم دي دارادور كون ما هون قتلهم ده ما هون صنحوا ولا سل ده ما حدا رفنا صبق جورهم ده ما تشوفون لا صنحونا نقولهم خالي وي باتري وي تيد ونقرا يقولهم خايس جين برخة هون خشفتها كم حدا أي جبائي نحنا لا الدحرنات موت صندح خونهم مسخهم أنا كشاب هوتنا ندحل همز من قستاهي لما راهم ودك حلو شو أخوين خاتك رايك حلو لهم درفوا الساعتهم لما قال أخوين خام وجرات حلو لنا ندرف لهم أنا ود خزي دلوات روحهم يدلوها خزي دلوات روحو سمك ياري ديمك ياري خوني دت مسمرنا أخم رو سم جلسة دي جلسة أي خوني وت مسمر قنعدنا أخم مناني ولا مرر حاودي قنعتن دحونهم مقطم الحد فولو يكودي واحد فولو يزوم سبات زوم مسود واحد قومنا دايت دنبرنا لنا عد قدام سلطان وتحديتك تخونو تمسمر تودي من الحلقومو دي مرحي مرحب ريا قدش حجازي ندح ورقه حجاز هون خاخك تصنح دز خزنا انا يوقت كن خزانا تصفو لهم لا تصفو قمقم ما عاد سمع لهم بعلتي طلعت انكرر حلفه غزي كخلتش 13 انكرت انكرد لك ايلا مصو دز وشت زي ندح الخادعنا ططوي علما دفلناكو تصفو كان الفتو سب صنح دول برقص ايله وجرات فلتو ولا تمالت نوقف لنا ولا جرجسي تصفي حد سنتم بلونا علم عند حل عن قيرو جن فلا لاين الفطر حدا ودنو مسدرقي حدا ودنو مسجد لخونهم لا توقوا لا موتو مصاب تخونهم علم اسلد امون له خذ انا دغزون له جن ابنت وردانا مرح لتو لهم صبو كامونو مدو قبلو كزوادو اخوان تحتولو زوادو خد ما تشوكم معه زوادو مبرق نوعنا بجنا وصلنا لحضرنا دزي وشتزي ودو زنقعو دي لنا يوم قطر حدا يجمر لهم أنا إحنا قاطم النوم جم قاطم قديتاو صريات كمت أنا بلنا بديمقراطي كن خد بلنا بديمقراطي صبوق جبرنا حزبنا أنا كيف زي قبوا حزب بسرو تمكن ريفلت وتاكو سرعة تحصل سرعة ولا يوم تلعنا مودق إيدي مودق يا إخواني أقوى قولنا يوم ودي واحد دام صوته مثكل أيتزولينا يوم ظلموا أيتزولينا يوم ظلموا لكن يصح سكابدي زوم حضاري ودون حزوت تلعلنا مالك أقال ودي مسأل حديو من نقرتهم وفي ناتنا طاويات مالي ندعي خالقهم أي فلو تخي خال طاويا بخنا ناداتنا سيدرا تجرلايد بوكيولو بكبر دعاتوه تجرلايد حفرلو ودو دا سويت حفرلو سوايا دا سويت حفرلو همناتنا طاويا قطمنا نايت مالي منو المرحو صقاي جورا تكري أي عرفنا مثلا طيقنا يونا صقاي ودي بمودقنا تيخوني حلفنت بمودقنا تيخوناي دي ترع لنا لها علامات بالاشونا بلاي نيصا قلت يخون دا انا طولني دور 4 سوينا خنا خدنا يدزو بكراوي لا ولو
ውድብ አይኮነ ይላወሉ ብልጽግና ወኻላወሉ ስርዓት ቃንጫ ወኻላወሉ ላፋላለዩ እዞም ሕወሓት እዞምኦም ድመይዳ ዳቅሮይና ህዝቢ ትግራይ ሓደ ዓይነት ኮንና ከይንኸድ ብለኹም ኣብነት ጌታቸው ረዳ እኮ ብናወኑ ውድብ ድመርሕና ኣለዉ ለኹም ብናወኑ ድመርሕና ኣሎ እታ ናይ 50 ዓመት ውድብ ጽቡቕ ናይ 50 ዓመት ውድብ እንድሕል ኾና ብሓደ ንኸድ ብና እንድሕል ናይ 50 ዓመት ውድብ እንድሕል ዘይኮነት ግን ብሓደ ንኸድ ኢልና እዩ ቃል ብቃል ድቢሮ ዕለት 16 ሰነ بحث مصر طيقنا يخبنا طيقنا ثلاثة سيوخنا سرعة بلاشونا مصوخهم بوليتيكا من معراي لسنة على غورو سلطاني دي سلطاني يخوني بوليتيكا من معراي غور لا يو أين قبري هزوي بحالك من راح ديون أتاري مسا يو بوليتيكا أتعرار له نسا قلت يخونو سرعة قنجي شو من تسوم سلطنو مناكا سنة علي سومم لا مرح غورو علتم علي دزوا أدولا دحاز غورو علو البار هاي السلاسة وتصرنا ناي سرعة قنجي ناي وجراتو ناي سرعة قنجي مالي كتلا مرح مرو على سو وا أقوى بير بالله يوم سنة سرعة بير بالله يوم صقع جورتك اللي تحسنا أكاد فهمنا أنا يسي وتد فترنا أكو كلا الروسو بدحر أنا صعوب أنا بحاله مرح دي مرح هنا يوا ودي واحد دسن على بدي مرزة سرعة قنشي بالسجناي أي مرح هنا يوا سرعة بالسجن حد حولك أصل الناس إحنا عتقات وينتنا تطولهم تبالي ونتواصل ترصون حساتهم حولك أصل صون إحنا وينتعبنا سكرت كالي عري سرعة قنشي سرعة كبر سرعة قنشي لا لنا يوم مثلا مجرشات مرض أي مرض قلنا الحجرة مسمون تتأمرهم وعلى أسرهم مثل الجاف قد فين بتسمى لهم كيف لكم علماء وعلماء مثل الجاف قد فين وعلى أسرهم بدي مرضة بدي خونات دي سنة عليه ودي واحد تدوري عريات مال وزا أول ودي حنخو دادكو بأصونه حنت قطع قطعة بلتا تخاود خاخد ناتنا يتمثلي با تخاود خاخد لهم سلطان موداقي دي موداقي هوني نيجا أنا مرحت صون حمو أنا تمال مرح مساي كرتاي سمعني حزناي سمعني علما نحت بالا شوقن كولدنا مسألة علما ما نمسب حسان دي فلت كون خيل ولدنا سبعة سلسة إسكافزات مال مقاورة بس قال سزمصم تمالي بعيالنا تسلفنا له وملو سدرانا تسلفنا له مسمونه مسوجرات مسمونه مسن علم وزعل ما زقن دزت دبري له صقاي قبرتك له ناته سلطان يخونه يوا ناتخا دسومن زي بحال خونا نرياو له قلب قالو زي حبشكو عيخونه دمدي ابدا قرب له خزي تمالكن حفرنا حرام ريت تطيق له قال مطيق سمع له ده حرام ريت دايو حرام ريت اي طيقي يهو مسمر ودب ندحل صطمو همزو ولود بتن وجرتي برت ولوت مالي ودي باب يقولوا بعليوتو لا تواقع لا واقع لا تقالسه سنقلا زغاجوي ملو سراو ططو بلو بعليوتو مسبروتو مسمعتو ططو بلو تقمطو صقاي زوام حدار خون تبلاش ولا تكلل تقبر له لعل شي حبرت وردا ام حدار خونو لعل شي حبرت كان درتا تورسلو سبزي تقعك مصدازي اجندازي تقعك مصدازنا ود مسمرزي تقعك مصدانا ود علم هذا السبزي كمصا يقبو يصلحو مصو صرحوا جمروا فصموا خزله حرام ريت ولو يقسقسلو اي خوني ودي قنعو نقنع دلوات خونو اذا انا مبل خليت زنا وردانا دولو هنا اتي ودي ندحل اتي زوان ندحل طنكرو اتي كل ندحل طنكرو موندو البروتوريا تفصم اي ودي واحد يلو ودي واحد 50 عامت مصو لا تمرص لا سعره لا تمرص لا سعره لا تمرص لا سعره مصو هميلن بعلن ما يفطروا زيد فطر بارتي نايت قالسي ناي وحلو اساتن كاد سعره داك صنح زودب داك صنح تقعد صنح سرعه قنጭት ማለት ደጋፍ ገድፈይት ማለት ዳይ ጾንሑ 2013 አዲስ አበባ ዳይ ጾንሐ ህዝብ ትግራይ ህዝብ ወጀራት ወዳ ዳይ ጾንሑ ጽቡቅ ይኹን ፓርቲ ይድሓዝ
كلنا بارتي دحز هجاوي بارتي نفلطو هزول أمانة يصنح برد بالمرزقة بالفقد اللي مسرت عم مرزقة جزية بكارد سعره حساو شرشرو سلطان ومبركو يجني حنتكو يجني عصرتكو يجني بملوكو يجني سلطاني الحز بدأ مرزقة سنة فقد ولا ملف قدم ديوان برد إنه من قست مرزقة دحلت سعره سنفنا ودا ملاختلو تيكل سنفنا خمارو خمنا كم ودفعوا واحد غزي منا عبلا لا يخون سرعة قنجي تملت فترات هات مالت كختش عصر تختي وارزاو حولها بيتنا تصلحت خزي متكلهم يقنع هذا مسمر حازو مسمر خمتو مسمر وديو اقوم لنا اقومكم دوجرات ان احنا يخوننا يتلعلنوا له زاي مدبي وهاب كاتزوا نايزي مدب زحرقو نايز اقاي قبرة تكلل تسرح ندحخونو تطويبين عده ترقعوهم عدك وقعوهم وذكو لهم كانت شوناهم ناتهم أفدو خونو قف حكاناتنا ناتهم ناتنا هيوت لخونا خورتكاتنا تاتهم هو أي خوني دا بأس يبصحناي مصوو مرحو ندعمن قستخونهم صبو تطونا بلو تنكرو نتنكر من تمنو من تبعلنا من مسمرنا حزنا براراك نوصي خلتها هايمانو تاين ملعي ولدنا رزادناو بطعم دس كادو لهم أتروهم صوعهم هامي كازو مدق انطر سبايلي بأقوى بملكع بمرددا كيف تحنوه كازو ولدنا رزادناو بتكنت وإذا خزي نودي واحد ندحلام بلشتها الأولى زوم ولد زوم يرويوه دحلا بلاش لنا خنا سرعة قنج نحون تكملنا له نقوله استخدم صحفك أتعلقها عد أي حماسها عيتين الناس سرعة تقول أتم حدا تطاف اسم دي لها أقول له لا بعد بيت عادي أو عنا يوم أما حدا كيكي ولا أي تكي لتعرفك إحنا مسرتها قدامي حدا كومتي هذا قدام لتعرف بسلا أنا قننا نحن ده خالي كنا أتو لتوصف أمنا هودو ولا منهم كحنا تعرفوا زوم هو حات صو عن سوات بحجة ونت بحو حات الخور سوات توهم تلوم توالو أتي واتوالو زوم حدث له زوم لتعرفوا مسرتهم تعرف حق خاي الماسهم ده يدور أي محاضر يدبل وش تعطى أيه نوت طلع له وش مسرتها وداوي يخون وش تمرت محضرها يخون بالليل يوم محضرها مالته إذا تو كان حين عسله لتعرفوا أتصل هذا ورها خال أسرعت بتخالو أولات نفعات إن أولاد تعرفوا ولا محضر بومبر يخد ولا مريت محضر بومبر يخد زوم تعرف بقعات كإحنا بقع سلدنا دوب لهم حزم من بحق كلام قاتي تقنينا لهم بحات كل اللي تقولوا زوم تمال تمرط كل اللي لهم طرقة كطرقة تمنع قدام مسرتها وداية بقعات موصو حد يظن أسا بمول حد أديت الحزيلة أيش بلسيج دي طرقة وصو تملسه أنا أيروح كل موصو تهون وعيات سمعت هون ترى ولا أنا مسك بهذا اللي قاتي ثم هون معاد قدام كل لو حكت هون رجرات يوم هم أكو قوم دويصلهم إذا ناودي همزي تقول خمك اللي إحنا سمعتنا له أنا ذات محنتي أبونا حكينا أنا وقع إذا حواتنا عليه تحت يسلي ترى أنا ذحر طبعا نحن نعول خمنا له إحنا ليه وحات لنا ساتم العاده إحنا تقول ما وحات لهم يتوما ما خلاي عاد قدام يخون الشيو مدي ليلة أما هذا تصفو همس هذا ود وجراته ود عاد مصنو حقص ود وجرات ود عاد قيحو وين كلكي دلك سايله ثم ما آخر سرعاته نحنا لا تقالسنا مصنا وانا قدامي وين مكينيكو لعلي محاورناتو بطخوكو كعاد قيح كاسن على كاس بحر طباكو يقبان دا عين خير ولا يقباننا دقمان هيدا مصركا ما قالوا تحزم منا وجرها ما قالوا إذا حربتها لو ذاك يمسلكم قدم صحافتي عاد قيح حربتها صلحوا يقبان سمع دا يصلحنا دانده صحافتي كصحافتي دانده خستاف حسوم منا قدم لبرنا داندو ما قال يقل داندو أنتاو داندو هون كدان أوتي تلحزنو بروجرام داندو هون حاكم ما قالوا هون حاكم محاضر ندعي إذا ما عفر علينا خلنا له هونو إذا صوتهم بجاني نفتحنا لكم جاني لنا توت قالوا لهم أقول لنا إحنا تقالوا لنا يونا قرايب لنا ثم همزلوا لنا أقول لهم ده واحد ونشوق إنه سب سوق شفتين معي عادك حد يقول سب يخيد كعاد خاتل عاد بهذا سوالي إحنا كاسلتنا دور يومنا عادنا الآن كيفنا كاسو سرعتي كلا هون يبلنا ده هو حات مسمارك شعب مغلى قال سلنا أنا
نقال سمعوه حالي كن واقع أي عايزهم أتاي تواقع تاسعونا دقنا أين واقعي سواتنا إحنا أنا يبلنا مالته خزما إذا قادم تارك تزرزر تتجلسوا خذ دزنا خذ أنا أتو مالته صوام ما دات تأتو وجله تلحالف ما صوا خيو قاولي نحنا كازدارية سراو تيمسا تادو هون يمسا ولكم زوا محادري وردا محادري نحلا موزقهم عاد قايحون بحر صباي يكون سنة عليه يكون صحافتي يكون كو وا ناون أفهم زين أفهم وداون أفهم سكوكع إذا دنا أمل الشالة هم زعنا ما تجلست عطوا أمل الشالة دابولت كاي تأتوي دبل لا والقلام لونجو حط لا ولنا دقاري بعنا نفلت لا ولنا دقاري بعنا نفلت لنا وندو أنه عين واقع هواته أنا كل خزي صوانا نحو جاي ولوي نحنا مقاسو صبو تحالة في كابل كاتت كطيار وعد حامش تسأل إحنا خزي اللي علكوتها مسنا لين إحنا هنزون دولا نجي أخونا حجز تخونا كذي بك حنز بحر حسي بحر صار حجزوا حد أي حي مسنا معلنا نفلت إحنا جينا أي توها هنا زوجتي مالته كل خزي تأتو دماغ خل تأتو كل توسك أتو نسعى تعلو توسي حبسي قطمو زوا كده إنه يا أخا صجّي ده هيجينا هونو خدوا له نحن ما صجّي نقبله دلوا وحساب لك كالس دخلوا نحن رجعنا حتى تاو أنا أكو همزي شو نبار بعلق عم تجاي لا مثلاً زي أكو يا عاد ما تياخذ ما أسنس في الليلة دور بخيرك هندو خالد من الشيء حضو ما روح خيره أيوة أتتمادي صوّهنا إذا كان أفنى الناقرة أنا خالتنا عيد خبرنا أنا دو علنا تعجبنا أبو بوليسية بس التحايل وأنا تعجبنا دو علنا وصل دقنا جي قرمنا ندوا وصل قلنا أنت نفسنا حنت شعلة هلا صجّي له نزوان ساعات مصو نزوان أنا بيت نوكل إنه أيوة دقيقة مصلوا حقوا قدامي ما كتابي حدا صدوم توسو ببحامش تشح باجة تعي حركة طيب صحافة توكل ابني خو خيرها هو هميمة الحمد لله خدنا تولهم غرهم دي تقسم خدنا دي زنا خذي جزام محتار تادس خدنا ثم ما قلنا خملاش بيت مهر دي وكلا سلطان هيدي حزولنا نحن حتى أنا مثلا لا ما نوا غرهم حتى أنا سوا بتوصفوا تخوروا لأن إحنا ده تخوروا إذا الحمد لله صحافتها ما يدري عاية توصفوا تم بسايت وكلهم لا جو تفلالنا واللهكم كل خذي سوينا بفلا هم عاد غيح واللهكم هم عاد غيح حنت اللي بحنت يزوننا طرح حنا كي خناي تماركوا عبيت عدي كل خذي زعخاي مصي توصفوا كي مزي أما حضرت أبي على آخر كي تكايد ولا دورة بلوا إحنا خناي عبيت عدي هزوم دورة بلوا مالته كل خذي بصروا إحنا إذا إحنا دي وجرات كبري مفرحهم إذا ولدنا كبري أحد جاي بحكي بجلسوا جين إذا كبر زي يسمعون سواتنا هو سلا يلاقوا بأكل نوع بأكل مصو بأكلنا أنا دار جنبر نقطع بسرعة قنشي دبل بسرعة أندر تادبل بسرعة رياد بهالجين عين محاضري لم لنا قاله نأتل عاد أي حنا جو هل ملاقيا أيت العالي سما عاد ناس ما بين عود ذكري بهال كل خدمة بجلسوا لكم وي ما قال يا ما قال هونم احنا ضم ما قال وردا انه عفاركم انا خذ حوتنا ومس وريو هنا يمرحنا دايو نخد وي مصخهم مرحنا نرى يمصو مدلله حادث دوقع سواي ليو من توعلو ده حادث مقتل حجروا ده دمت السعينو ضرع مالته سب جيغنا سواي لي حادث جيغنا حدا ولا عودا طفو جنت هتفولو ناتقول عبيت سبي هلا كلتنا همزة وانا شو كي خلوا مزرعة عفر يقولوا لهم كهمزة وانا خز هنا كذا داك على سن عليه حلالي عد أي حكاية إن أنا كابا حرصة كذا عد مصنع قروتنا مس عفر بجلسي ولا بجلسي نورت ناريو محضر ناريو حينقر ما خن ناريو وانا ولا خزي زمرة دا ما قال إن أول سلطان لو تايدو خن دبهالله فلت لنا يا أنا وشلون بقوم أودلهم كهذا راجعوا شلون ناودام حدا ما يدرخ نحخونه لا خد بعيوته بتصوم لا مزز يوم صوم دازي لا مزز كم صوم تولي لسه ولا مزز يوم صوم حمزة زي حاول ولا بعال جبن خبير جبن كيت إيه من الواج ما هنا ندعي سوك وسن دخل سوك جبن لو وسبنا سرعة لو سوك وسن يرقص بعيوته الفلت أنا قالوا نحله من الواج ندعي أو حوم جن هوي تولى الخو سواتوا خذ كون شفته أنا تايدو خان بهالنا من لشة أي كنك لا يبقى كان نقلاد بهالنا
أظن خير أنا أدلو فالت لنا أي خودي دا أي خودو دا أي قبو جين مساتهم نعمل لا مسؤول ما أنا أشتغلوا حدا كقولنا يوم أظن لي ببتسوم رهدا لنا أنا بدناكم هلا خذي هم تحوحات رقمتهم ما موظفهم كفولو نقول نخم أنا نحجزوا أنا ناتهم خانة تككل تعاملنا ساتهم قصهم نقولكم أنا إذا ساتهم حزم مناهم خانة ما راح تككل إحنا يخوني كلتهم حواتنا جا هم دول لا كأتوهم صراوتي هدلينا ما نما هدلينا من الشاوجرات إيت من الشاوجرات كدون وقع وحتى أي وقع جلسوا أي وقع هلك أزول لهم أنا حلفنا تكوس الدول أي وقع سلدي وقعوا أي وقع جين دام صلوهم سلازي سوا أبزحنا جرامي ذا كل خذي خدنا ما ترى رؤبات هيدا خون باتيل بعلاك هذا عاد قدام إحنا نفلتا داراتنا بتا بهم وصل والسواتنا هو بقى ثم عاد ما تاتهم أخي عيهم دولا اللي فتكوا قلنا ثم خونهم عاد ما تاتهم أخي عيهم دولا ما تاتهم كبهال صبوا يولنا شجراولي ثم أنا ما أقولهم رجع صبوا تجارو دقات من الناس أجمع في الله بزوم قرا عمتاتي في اللتو تناقدم صجمات باللي دبلك تزور خالي ندق ما ينخلي سوي تاريخ قول صمم مالته بزقروا مع التسجن بهاجر درجة في الله دحرنا أي هذا وركت بحزب تجري تأوج أواجي بجلس بمديا بإفها تأوج أواجي في اللتو مالته عويه يخون اشتي يخون ولا عيخون سبيتي يفلتو هم تجارو حدا كاجت أمريات متأفق كاشو عات عامة اللي على بملوك تأفق إذا تجري كهالوات راح تيخوني كهاللي ناس كفحة هم سقات اللي تتوسط حردك بالله بمرحلة إثيوبيا بقلتي إثيوبيا وين هم ريخونا نحنا تأوجنا مالته بزاواج زي الزخير زي هزاويان حرنا تجري ويوم لما حواحة ولا نهزب تجري أكل مش هزب تجري تحاجة جزو كذا أواج زي أدحنا مالته بتخكل ولا ملو بزح مسواتي كفل زوم أواجات زوم ودوي هزبي تحاجزو كذا أواجز كدحن تخولوا مالته أنترنا أنا زري ترفنا أنا مالته إذا تبلنا قصرهم دين عقو أيحت سلمتي مهران جبارات أديتات كهنات دياقونات بزحت قدلهم لهم عندما ساتهم ولا يقدلوا زري مريت ترفنا أنا مالته سلزي زودو زي هزبزي هو توصل لرادحنا كلا خزر ما جرش أغمت أنا يبدل بزحات سقمات بزحات شجرات خزر يوسخ له مالته ملكهم كيرهم إذا قد زي هزب تجري قال سو بده حيله يا توم نا إثيوبيا ما رحتي هون توم نا دقت عدمهم الموصى حجز تأكلات هزب تجري بقال اسم مش الناف بالدسان هو يا ودا دردر تأتو مالته تدردر يفلتوا طورنت تطو كبل تفانا قالوا هزب تجري دعدنكم اللسو جزءات تجري بعداويان تورر دابوتا دانوركم اللس كاسو دملخوتا أكل يا وتنا دي دار قداي بعلهم تفلتوه زوجون كتجبر زو علزي بدم خلنا بمدي على رأنا يوم مالت سلاز خزن إحنا نفلت وجوها من أمنا مالته طورنا نحلا أوجا كله خزود وتخكل أيهون خيمنا نقول نحنا لم يكن في الله هم رحت هاي مانوت لم يكن دحرنا جاي يكون بدحرة يكون ولا اسكمج الرشا طورنا تاين دليل نحنا طورنا تاياد دليلنا سلاز ودونا نأمنا نحنا طورنا يابقع دوامبر خلنا تدارنا بسلام ومن قد سجمنا نفتح مسجورا وتهاجر بسلام ننمر تقول مهنا نفلت عننا مالته بسألة تيب بهالله بعلهم تزرزر لهم طورنت باركتي دليت طورنت فحصرت لا تبهاله هندي نجارات يسوي له مالته نحن صوا زي سمعنا يي كأفودو هاي سمعنا يي بتخكل مالته طورنت يجمر ولا ودو نحل أو جالت تخكل هون خيانان ولا ودو ناس اللي هون نحن طورنت أغلنا كطورنت كسر دام ترفي أجننا سلذ خستونا دولنا نحن زي طورنت بصل أكل هم دلاي طورنت إذا طورنت الفحجر أكل هم صلا طورنت جورود وصد له مالته صلا عدو نعدو تقمي نعدو هذا أحلف ده هم جينا ده عدو دحنة تدوزو بسراوته دودو ده حجزه هم باندا تقصرو مصقوي سنة يا كل سوي يصرف له مالته سلذ هذا أنا بحجر تويل زدناهم أمرار حتوهم تقول لهم ناو مرحتنا نحنا ودبنا تابلنا أنا نأمن توهم تقول لهم نبصروا
ናሰራዊት መራሕትን ናኹም ድዚ ናውዱ ኣመራርሓ ድዝናኹም ካብ መንግስቲ ካትፈላለዩ ድመጻኹም ማለት ናይ ክልል ትግራይ መራሕቲ ድዚ ህዝቢ ወጀራት ተወኹም ትብለኹም ወጀራትኩ ሃምዚ ትገለጸ ደቂ ሓደ ሰብኣይ ስለ ዝኾነ ዓዲ ቀይሕ ደው ደይውለድ ኣይለይ ደው ባሕር ጸባ ዓዲ ቀይሕ ጸሓፍቲ ደይውለድ ኣይለይ ሓውነቱ ተኣሳሰሩ ስለ ዝኾነ ናባዕሉ እሴት ክብሪ ሃይማኖት ባህሊ ኹር ባህሊ ስለ ድነዎ በምንም ተኣምር ክናኸ ኣይደለይ ሰባት ግን ካላዕሊ እስካዕ ታሕቲ ብስነ ስርዓት ተዋድሩ ዝህዝብ ክፈላለይ ዓውይ ጻዕሪ ትገብሩ ማለት ደው ወረዳ እንድሕለይ ትግባእ ኾና ደው ኣይግበእኪ ዓዲ ቀይሕ ይሕሽ ዕረፍ ህዝቢ ደው ተትብለኹም ቁርጥ ያጠግባል ብዛእታ ኣክል ጸንሐ ዓዲ ቀይሕ ኣይምልኸተኩም ደው ዓድኹም ቀረባው መሰረተ ልምዓት ጽርግያ ያድልየኩም ዕረፉ ክባል ጸንሖም ነገርተይ ዓለምኻ ህዝብ ህዝብ ክናቆር ክቃተል ብዙሕ ጻዕሪ ትገብሩ ግን ኣይትቃተልና ንሕና ኣይንቃተል ኣሕዋት ሙሳሕዋትና ኣይንቃተል ሙሳሕዋቶም ኣይቃተሉ ልባሙ ህዝብ ወጀራት ያው ይፍለጡ ማለት ነው ንሕና ይኾና ንጸውዮ ወለድና በደንብ ይፈልጥዎም ካቀደም ጀምሮም ስለዚ ንሕና መሪሕ ያድልየና መሪሕነት ያድልየና ስርስኻቱም ከዝተወኹም ትብለኹምና ህዝብ ወጀራት ብዙሕ ነገር ይደሉ ብዙሓት ናይ መሰረተ ልምዓታት ጸገም እናዎ ጸገማት ክፈትሕ ይደሉ ንሕና ሃብ መራሕቲ ሃይማኖት ዋላ ንኹን ከዚ ንሕና መምፀና ብዞባ ቤተ ክህነት ብስነ ስርዓት መራሕቲ ሃይማኖት ዳዝዳ ጸውዕና ምኽንያት ብዞባ ተኣዝዝና መፅና ማለት እዩ ብቤተ ክህነት ናይ ሰላም ዋዕላ ተሳተፉ ትብሉ ሕጋዊ ደብዳቤ ድድና በፅሑ እዚ ድካየድሎ ናይ ሰላም መድረኽ ትዕዝብቲ ድምውሳድ ሓሳብ ድምሃብና መፅና ማለት እዩ ንሕና ብመንግስቲ ጸውዕና ድመፃና ኣካላት ኣይኾንናይ መንግስቲ ድቤተ ክህነት ኣፍቅዶ ኣኩና ድኖ ማለት እዩ ስለዚ ከዚ ንሕና ህዝቢ ወጀራት መሰረተ ልምዓት ሓድነት ውድው ይደሊ ሕወሓት ማለት ተዶ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ውድው ሕወሓት ብዙሕ ድፈላለየ ነገር መስሎ ኣይስምዐኒ ኣነ ስለዚ ህዝቢ ወጀራት ህዝቢ ትግራይ ሕወሓት ብካርድ መርጽዋ ብካርድ እንድሕል ትስዕራ ካልእ ፓርቲ ዳሸነፈ ይመርሓ ስለዚ ድዛ ቦታ ዛ ድዛ መዓልቲ ዛው ውድብ መራሕና ምዃኑ ንኣምን ንፈልጥ ስለ ፌደራል ናባዕሉ ጉዳይ ንሕና ድምልከተና ጉዳይ ኣይኮነ ስለዚ ኣንሕና ብዙሓት ጸገማት እነና ወጀራት 8 ጣብያ እነና ካዞን 8 ጣብያ ዓዲ ቀይሕ ጸሓፍቲ ገንቲ ሰንዓለ ጎንኳ ሰበበራ ወሰን ቦታ ቦርደር ብዓፋር ድዋሰና ብበረኻታት ዓፋር ድዋሰናን ማለት ስለዚ ንሕና ድሕነት ተነና ኸዚ ዝኾነ ይኹን ጸላኢ ተፈላለየ ሽፍታ ድፈረየሉ ግዜ ኸዚ ብትግራይ ደረጃ ይኹን በሃገር ደረጃ ተረጋግዐ መንግስቲ ስለ ደይሎ ኸዚ ምንም ትዝዋስትና ይውሉ ሞን ዋስትናና ንሕና ኸዚ ድዚ ሰራዊት ደነና እንደገና ምልሻ ወጀራት ትፈልጥዎኹም ካጸላድ ጎፈፈን ብረት ይኹን ድኡዱ ጸንሐ ብረታት ዓድድ ምድሓን ጸላድ ምሽጓግቲ ሰራዊትና ዕጥቂ ስለ ደይ ጸንሐ ሰራዊት አረክዎን ባዶ እዱድኖ ስለዚ ብረትና ክምለሰልና ነው በትክክል ማለት ህዝብ ወጀራት ድምንቶ ዓድድ ይከላኸል ጸላእ መጽወኮ ዓድድ ወር ልምዓቱ ዳብርስ ህዝቡ ድደፍር ጸላእ ትመጽለኮ ብብረትኮ ተቃልሱ ሰላም ዳውጾ ብደይ ሓደ መራሒ 21ኛ ክፍለ ጦር ዳአክል ሰራዊት በናቅሩ ሰደዶ ምልሻ ወጀራት ወድ ባዕሉ ስለዚ እዚ ብረት ዝክምለስ ነው ወጀረተይ ባዕሉ ዓዱ ክሕሉ ይኽእል ድምንቶ ደይ ይምለስ ካሱ እንደገና ዞም ሰራዊት ትግራይ ድባሃሉ ደቅ ወጀራት አይሉ ይዶም ሰራዊት ይብጽሕና ኮ ሰራዊት ኮ ሰራዊትና ንሕና ድምንቶ ድሕነት ደይውሎም ቦታታት ድምንቶ ደይ ምደበልና ብጣዕሚ ዓውይ ስጋት እንና ኸዚ ኣና ብጥሪ ኣብ ሓጨር ክናገራ ድኽእል ሓደ ዝጸገምና ማለት እዩ ብኻልእ ደረጃ ና ጽርግያ ሽግር መዓት ጸገምና ዓዲ ቀይሕ ኣሕዋትና ተወሰነ ብዛና ሃገር ንእሽቶን ብሓደ መስመር ጫፋተን ክፋ ብጽርግያ ድግልገሉና ልዕሊ 22 ሚልዮን ድወደእ ጽርግያ ድዚ በላዕዩ ደይፍለጥ ገንዘብ ሓመድ ድጽርግያ ድፈሰሰ ሓመድ ድዝባኑ ሕውሓት ወቕልዎ ዱር ኾኖ ማለት እዩ መሕለፍ ስእነን ሞተር ይኹን ባጃጅ ሃመይ ገብርና ሃምዲ መጻና ማንም ሰብ ይፈልጦ ማለት እዩ ስለዚ ጠያቅ ደይብሉ መሰረተ ልምዓት ህዝቢ ተሳቂዩ ሃምደ ይተቃለሰ ሕድ መልክዕ ብጽርግያ ለኣወየ ክነብር ህዝቢ ወጀራት ብጣዕሚ ዓውይ ሽግርና መንግስቲ እንድሕል ኾንኩም ዝጸገም ዝነና ፍቱሕልና መጽኹም ምረሕዎ ኣስተኻኽልዎ ብተወሳኺ ጥዕና ቀዳሚ እዚ መራሒ ሓውና ላ ተናገሮ ጸንሑ ና ጥዕና ጉዳይ 3 ኣምፑላንስና ብነዳዲ ዶ ብኻልእ ኣሻጥር ዶ ምንም ንፈልጦ ነገር ኣይብልና 3 ኣምፑላንስ ለሃላ ጀጋን ደወልዳ ኣዶታት ዓድኩም ሞታ ትሰምዑ ትሪኡ ኣይፈልጥ ይብስሩ በምንም ተኣምር መለስ ተደውል ዳወጀ ዝጅግና መራሕና ሓንቲ ሰበይቲ ሓንቲ ኣዶ ህይወት ለሃበት ህይወት ስእና ይብላይ ሓንቲ ደለ ኸዚ ግን ልዕሊ 20,000 በኣምፑላንስ ብባቢ ናግሊ ታክሲ ትካርየን መቐለ ይወልድላ ማለት እዩ ስለዚ 3 ኣምፑላንስ ደይንቀሳቀሳሉ ወረዳ ድነና ዓዲ ቀይሕ ግልገሎ ባዕሎም ገልጽዋ
كفلنا مالته بمنم تأمر كفلن جبار سنة أي مسبل لهنا أمبولانس بمنم تأمر يسرح الله كاسو هصص حاجة زخزي ورلد في البرنامج نقول حسنا عالم حزب تجري بتقارنت بتفعل عليه نايت فترة أجمعت حسيار وصحول بمارات يكون بتفعل عليه إنجوتات دا حزبي كورد بقرديت خذ دش تور حيص نحتول تطوتول نو مالته جبار لا حملك شت لك شت كسن حيخلو تلع على جبار مالته تحتوا يهزونا خذ فرفر ولا نهيوتنا حدا جاو حسنا مالته حدا جام كل خالو قدات خذ بمن متأمر من دقيق نجار عليه خذ مارات دماغ الوردات ونحو سللقوا بهالله مالته سلازي دخاتاتنا طموياتنا منو وحسم منو من قست أيلنا ينادلنا خذ مالته كاسو مريت القطمة دي كتما يكون دي قطر مالته مريت محدرة استوردهم طيقون الحلام ملغتكم نحون وردهم طيقون بتغكل مالته سلازي خذ مريت من رحله قدام سلة تنكفى أنا خذ كنا قراء خلي دزقم دم خالص لدي ودا عوي شجرنا كاسو نا أقل قلت تغلى لا تقومتات مالته بفلاي تقادلتي دي سدرا سوقات مالته الناس راوي تقولات أكلات تفعل عليه ببوتاك خوني خل بمزجبات قماتكم خوني خل بمزجبات دي أرك خوني خل بزح عشان ترنا اللي زخز منكم مرح أي ودود مرح زخزي ودود مرح من سكور صن حنا نفلطه مالته سلازي عن حنا مرحنة ياد اللي ناو توهم تصرح لهم ودو بيت سفات رزدناهم مرحتنا سلدهم منا مصنا تصوعنا بخبري إذا مرر الناس معنا مصنا مالته سلازي حنا يوم صجمات زوم وكل جزيلة طرعنا مصنا بمن متأمر مفتاح يجننا خزله بؤسنا نحنا خزي ودو أرصوعتنا مسودو تأكلنا نحلول دزنا سوي خزنا جاكو حت بزحت أسمات يوصوا جن بمن متأمر رافر إحنا جراي هوني الله الموت ساعتنا أو بيانس دلوا سجم كجبري خلو زوم تمال الموت ساعت هم يجبر حق حد يخلو نال أسرة نال زوم عبيت تجادلتي نال ملس عبيت فترات تلط فم الدرش ورك ودو ورك تلقلقة يا هونتي بلعت سبلات وهالت هو تصرف لت بأولاته مالته سلذا هم الصنح الخنا تقلب بقى نحنا عيرنا يسمعنا يقولنا هم الصب بهالله تخكل هم الصنح خنهم قلوا نحن تخكلنا هات نقادم ودو ويم دم تخكلنا هات نورمالات مرحتن خنهم قل بقت هات أوقهم كتمر هو جبا مالته عدلتها نمتعمد مسكين ثم تقدر على هاي الجور هي تقربها هاربين يعمل لست تقدر عليها مالته نادر درو مزحتو أحواتنا كله قول صمو يا وزم عبيتي ولدنا يخون كله مالته نا إحنا هم خبري سنبت إسرع الوجرات مالته كأهلنا كان ملص خلي درجة خلت عمتنا قصرنا مالته تملص لنا جنا إحنا ياو أو يحضرنا حزنا هذا داهزنا خدنا مالته تحضرنا تو قال أتنا يرخدنا دهزنا تتوسع هزنا ياو كاتيس أنت تعرف هزنا حدا وساعات إنه دنيا دالوتات دنيا أجمعت تفعل عليه سدراسو أنا يخون جلس بدفرت تهزنا أتنا دهزنا كن حجزنا ياو تهونا الأخت تهونا خدنا مال هزنا تدمر لنا إحنا من معينة يقرر هزنا أتنا نساتف يقرر هزنا خدنا طقمنا جني نحنا متسجعنا سئنا قلت من نجار مالته لا تحسب ولا لا تأخا ولا لا تهزوي تدمرنا قلسي دخان حتى ويدما قلسي دخان نجار كين نجار جن تقللنا إحنا دما هم أسرع وجراتنا مانت هم بحر صام مالس إحنا قليل بلنا إمتى حزنا يا وشلنا أنا قبلنا مالته بزي كل حزي نعم نتامحنا بسقطنا دما منور دي ولهم سبت صقع ما مغلي وخنا افتفل على عدتات بسألاقي ترحز عدم بسألاقي تورر ربطها منور دي ولهم سبت صقع من نبرنا أو مالته جزاك راي لا خافوا بالعلي قداتهم بالعلي حاجة مش كام مالته سلزي بسقطنا تسوى له تقرأي تسعر وأنا دمثلن مالته همناته تقرأي تسعر ولهم تسوى رامي رايات سعر وعدوات سعر عقامات سعر يخوني مالته سلزي بحق حزي دنو خيارات من قستي بطعمي كورمو دقبا همناته إذا حد نجارات زنا خزنا هوا هوجي بقولتف كرم دقبا مالته مون مسون هنا كنوا واقع مالته نا تم حد ناوس حتتات بوصات له كورم اللي قبا المال اللي
كازجين أسرع عد وجرت نامنا تابع حرطة من الاستاجدلتي سدرا سوق إسكا حزي مناريا دبهال حد تقم دبهال إسكا حزي أجننا مالته سلزي مريت بنا قادم مهتم لا الخا لا وقع أخا بتوع عباي لا الخا بحد نجر نقادم مهتم تروق سيس أن حما قدام هارون يا سدرا سوق يكوها وندحلته له تعي مريته وإذا ما تدادلي بتوع عباي لا الخا بنا قادم مهتم بشيء بغرش مالته هارون ياجن بهندي ترعنات جراهوي مالته تي سيد أوي تسير صالة حنكاس يجرو حزو ورات يجرو حزو كرم ساقلو كحرس داتي كأتري خل راح خد نوبتا يوجها مالته سلزي إسرع عد وجرات النسجم بحفش هذه مثل زرزرجين هزينا كان دانو بحكي رايا يخون معرا يخون فقالوا سران دنو هزينا تسجم منه مالته نحنا قال سناجن تو دائما مساو ديل بتعمي زي يحس إنه مالته عملت زرزر بحفشها جين دزيت مثلا نحن خذي نوعلو سماسمي اليوم قلت دميرياد ناقر له أنا مالته حزم أكلازهم نوردا موصم دزي هناقر ومصانهم ولا حزن هيجا موصهم هذي بدنا تريخون ديودنا أكلات له دادلي ساعات كل يوم دادلي ساعات رما مسيزنا خننا نوردا دهزو كأكلنا هنا يوم هذا كحنا رحلي يقول له كلي مثلني أنا ترى اللي جنت مالي هاكوب إسرائيل سلسلة مكنا ما يروح تروح يوم قولهم دموع عادة تحبوجن حزي من دنا خديل سمع لنا زوم سازوم هاي لهم دهز وجرات كوكلو هامي قرم من كوكلو هامي قرم من يمسوني كوكاغا تنحذ وردا موصلنا إن دحلي يخون خنلي بهز وجرات رخا يتدن وردا إن دحلك خون له بهز يرأي حاورنا نرأي خلنا مالته سدرا سوقول تقرعوا ثم ولا رم سألوا من نريا سؤنام خوني يخون عانت يقوى حتى ملا سلر سأنو وهجوا أجرالو أنا حد جزء سناقرب زي مالته أخوالات خايد سدرا سوق دور خادجة وش تأخام كمالت تيجي يسلري يخونه أنا زحنت نجار قلت خونة سناقره ندقناي كاتو بوليس ورقة صحفهم ذاتهم سدرا سوق عزهم يتأثروا دبل صحفتها هو من أسرع الدوجرات ماله زينك أقول حد لنا جورا أنا قلت إذا أنت حناس كعب مجرشان يصحلنا سدرا سوقنا بوسطنا تسووا ده علامة سرعته سلزي سدرا سوق خال حاجز كقبال هاللي دمتو كسر دمتو خال عندي مسألة تاكو هادي أنا حنت جزية تناقره إذا أجن خالي ملكة خنا بإرزور عتكنا أقوى ما عتكي يقف في ديل بإرزور جينا أنا يتردد نسأل كيف يرزق حني هي زي تخكل يا خاني جين بس أصلا محضر الفلاتة بأهل التفلات عتكي عتك خاهنا همزة عينة تجوز ديل حتى قارن أنا ويكو إحنا تقادل تري سرعتنا بسرعة نحمد قمنا صاري وكديل أنا كتب عليهم مالته دحار بلم بنجات بهال جزء وصلوا حسرت شيء حقرشينا الطيارة مالته بعد تعمل حفركة تحبط أنا حسرت شيء كابود أكل كقصل أكل حسرت شيء حتيقك بتعمل حزن مالته قلت صير من نجارزي تجار على خان خشخك تزار ما وردته بصر له سلزي عصرت شيء أنا قصرك وكم توم تمال حركهم بس أتجين رؤي اللي نسل الخانو كارساتهم كيف أنا تسقم كهاي حشين دعاء اللي تسقم آيه وكم أنا مجمريا خكلني هتصاري موصلني نجارجين أنا هو ده حرجن مع سلامتها حرج زي سرعة قانج أخاني حرج زي أفرار إحنا أنا لا اللي تحتي ندير زواج إحنا ولا تزواج ده خيو ديز أري نجار إنه مالته سلزي تكبل دليل سدرا سوينا إنجالات علو من اللي استجار علينا إنجالات علو قلت كل حزي حقي سرعة ندحل هلو موضوع استخاخل نوبو إننا عطفنا إحنا فولي سمعت إننا تجارلتنا قلت كذا نزرار مالت نغني له ودنا أخو زوادو مبرق دملا تجراي ودي بالعلات تامة بالله بريم الجنانو كاسي هم زوادو مبرق كات أبيات تدي مصام هلو النوم على صراحة النوبو بريق على علم تصرحوا داس رح يدما صور هم ودي بتوصل لنا كو هم وجرات ودي زعت ما تنبل قال لا قروه كوي لنا تارك المزرزار قلنا إنه
جن زي تقيمنا سهم ونو سبع العلخة تعي سمتك دبل ودي بنادحين ولا بنات العلنا أنا إذن بالله حولنا له إن حرت أقوم إن حرت أكمنا ناس تأخذوا بنا دبل جمت سلة دحازنا ودي بنادحين بنادحنا تذكروهم همزة واد دحازهم ما أجنداي هزوك عاد حزو واد مثلا أجنداي لهول سمعتها تفلتوهم نوع لكم تكل أيه خناي إحنا حنتي حقي كبروا تحايل تجراي كخبر ندحرخونو حمسة روم مرة حدا هو واحد سلاد مرح نحو واحد صراح سلاد شرشر له هو واحد خبر له وبيت مغري كبر بلنا مرحتي تحايلي يمصو بلنا عيلو يقولهم حاضرنا برمص دما دملا تجراي تورعه بسال سمع التارككو مجمر مالته سال همزة مولود بلا دخل التعاد ان تجانفو قطمن ذاتون له كاسوبن خزنو اشتو يدبل انا همود بسم دمنا ويسوينا ويتقالسنا يخونه يدمص كلس سوايو كنو بسوايو قاد مصت ود مالت دنين ولم حمشتو تمكر له كو شعتا ادو على وعلو نو كامرحتنا يخون كان خونه اخاتات سلطنا دحزنايو حوي قلواي بحد حاردرخا سواي دفصمول غزيه كو تصلح رزقا كي تقرص قمال بلعكا دسوح ويد عده كي ترس املا جبرخا كو دمص خزك جبر رغبا بيت مخرد مروص سب يمراح بيت مخرد داي مروص سب يصناح هيزو مالت بيت مخرو مجمريا بيت مخرو بقى هيزو مالت برهانو صعات تግራይ ትብለትኮ መጀመሪያ ዲሞክራሲ ዳግነና አላኮ ቤት ምኽር ምምራጽ ቤት ምኽር ደማ ሰብ ይመርጥ ከቤት ምኽር ይውለድ ችግር እንደሕፈጥ ደማ ቤት ምጎግብሩ ይቃጽዕ ከቤት ምኽር ይውለድ ከዚ ተስፉ خله ብልና ንፍርጆ ሰብ አይልና ይድወል ወቃላት በናኔ ይብል ከዚ ተስፉ ማለት ህዋሕት ወከለቶ ባዕልና ደውልና ውክልና ደሃብናዮ ደዛ አዳራሽ ዛ ማለት ውክልና እንደሕራሃብናዮ بحواحت وكلنا حزننا خيز حواحت سلاد حدا حواحت هنا سوي مراح ندبلنا هم حدا لفلطو دي طبعا معلت عصرت حدا اسراي حدا يطري ساعات شوم انت ساعات هزو اكو اكايدا ولهزوي تخونا اخواصنحو اكايدا حق فرشو بيت مغري يفلط ودي حواحت يفلط ولتناغرو دزانا عند حرحشوه لعل الساي قال انه عطقا يحد يذكر لحد هزو تمصل لخنت ملو كحواحت وصا بقى مس هذه بوردنا تبلنا كو ولا هم كلل جوا إذا كايد حوحتين ذا كايد ولهم كوالا نشتو يدنا قرنا حرتسب خذي فاقور منا وتفللنا أنا هم كلنا خلت بارتي تقلت أنا خذي حوحتنا أنا خلي لو صمناو خذ بوردنا تخد لنا هم درتاس عن درتنا هم إحنا سرعة قنشين أو خذ توصف سرعة قنشو هاي الحوحتك مرة هم سرعة قنشين يخدوا له سرعة قنشو فلوت مالته بقى سرعة قنشي سلر هنا حواحت ريا مصوت سب نقبل حواحت يقد أقولته إحنا خذ ما راح يغنى بعلت عصرت روعة أمنا أرجعوكو هزوك كي سرعة سنة سرعات نبرنا جينا خذ عطى حرق صار كنت سو أي من رحنا أي رجصة تقال سنة هنا ما نمسك ليه في الجنة مفرح هنا إحنا مالت هم يزوم حواحت هنا دول سب خذ خلوكم تعبيات تذكروا كتما مسرتها وداء قطر مسرتها وداء يقولنا دوجرات خلتها لنا أنا بحر صباح خلتها مسرتها وداء عطاي خلت مسرتاو دا خذ انا ما صمو قطر مسرتاو دا ناو رزق خزي تما هم روحوا ودي واصقوا له كتما مسرتاو دا لناو حدا ودوا ግን አፈጓዬ ግን هي تخدو لهم مقاريم ጓ ودي واصقوا لتكم سلطانكم ودي እንደ حرقاركم مسفن تخدو ላዮም ተርፎ ቢፋና ጸዋዕና حفاش محبرات مناسي ደቅንስትዮ ካተገደልቲ ካስድራስዋ بمركز دامصانا ينكون عند عد لاغنين كزاربا نبار كادر مالتو مزوم حموش تتجدلتي ودي بدراسة حسابات بإفادة بيت كريستيان خذي بحب شكوع يخوني تصفي سمعنا أغلى يفرجنا يخوني إد موتاتو همزي وي كاهن وي حدا نجر سويل هالك ببئرخا ثلاثة ساعات وبإد لا قرفنا أبترتم تقول في ساعات كناو تخونهم نولم بنات لنا أبي لا يقول لي هي تخوروا هي تكسروا حنت بوليتيكا قروا ولا عاد غيح عليه خذي روما دحنا يومنا مالته ثلاثة ستيك بروباغندا أمنوا نحن أخواص أبعيت بدو جبرانكو هي تكسرات باند خنات خين تركسروا ودي بدو بالحنها ميدا تأمخا عرقها خالي سلد فرشة ودي بناد حند حرقنا تأمنا عرقنا سلد خنا أبي لا بالله قلا أبي الله بالنا سبعة هنا سسام سنة عصرتهم ببيت سمنتي بقلي كما كنا وردهم مالت خذ بزمسرته دنو زي تروح زقوا دقبا إذا تبلينا له حدا محداري ببيت أويا حدا خلت سب حزود هو كنا له قلت لنا أنا تمال فلت لهم خذ أنا ولا هم وردا
ويهم كلاس تصرح له ما لهم من جنا بري من جنان هم دحو واحد دمير حان مالت إيش كعجن تقوت مالات الآخر بس إحنا لا تراول صلح حاجين تمصهم نخن بوم لساعات فهم مخالف مالته خذي زي نشتوي أو بذي هنا إحنا ربنا جين خذي هزوهم تقالسوا قالوا يا أخواني تقال سنا كنا مصهم مرحكوا أو هم لناهم مصايدة نجا خذ بيت مخر ورا أكو مصايدة طايا بيت مخر أكو سنة حزنات طايا أنا نبرة محضر خل أم حضرنا جن أم حضرتنا وشت ود مرحتنا ورزات طايا حفاش محوراتنا أو اللي جاتنا أو ولا أنا يقلل مالته خذ سليدنا ومساتهم قصر حزهم طايا بيت مخر أكلنا ولو هيزو مالت بيت مخرو بيت مخر قال سمعهم ده هزهم قرأوا حادث بتناقر سمع خذ وردا يقليت لهم درت قليت لهم دونقهمنا وردا بيت مخري أخوا بحر هاي دولوا دلوك يوكم نري توكو وردا بيت مخري تصوعوا توصف حادث الداوس عند حاجونه إقرنا نقول لك إحنا مهرو حاوناو دماغ تلا سرحنا مثلا بحادث بدين بيت قاسنا وحدنا جين تقول سجاي جبرة تكلك وقدام أنا أسي صنحو حادث لا قوم نما تقول إنكو نبرت نعم سلطان حرستوسنا نحرت أحمر لا تورركو دايما لسم حداري والقوم قمني أنا سراوت حذاء جنتي ويسن على ورث أنا حو السخا بيبيس اللي روحان خا سرعة قنشو على خز مسريد سعد عتاقي ترم بحس خا بيبيس اللي تقبل خيا ويسرق خيا ويله سرق أقرب سخات مسكر الله نحو واحد زر ما ذي بوتاز كويس أن حيل أقروها سنة سرعته النسأجل حنت بارتك يتصرف إذا أنا وعد قايح جنب عد قايح وين قاعد جنّه أي هو واحد يدا خاول نيو نو هو واحد خالي خذ آخر قبل لنا يا خالي بدو القال سلي روحنا سلي تردئنا محرس عيب لنا حنت نجار عيب لنا بيت كريستيان عين خد أنا كانت لك أقول تقول فلت لنا كل عقارتنا هو واحد من الحال مساتهم قال سلنا أي حجزهم نايو بك أوههم نوشته ومبرق دحسهم كلا لا خذ ما أوههم ناو حاجة تصفوا كل الهب لكم خذ بحر طاس أقول له هذا أوينا قال أوينا ولا حمش تمنا سوى حمش تمتش حاوصهم ده هو تعال قاعد أنت رندا سن على جنا ساتومي همي ولا أنا أعرف قان هو زارزني تاكل خذيت خد اللهم ما تكلوا كبر مها ساتومي يخون ما إحنا هنا سراوت هاد اللي أنا وهلا إحنا هنا لما عزت كبر قبل رايح إحنا هنا تراونا أنا مسمري يخون مسي حاقوس ورا بيت مخرص ويوا ويقالوا سمعوا مسحنا ويلقوا خالق نمدي فيلناكم أي مصوي تمدوا خذي واه دحنا يوا شوك فيلنا دحنا طوق ما ريك قالوا سو خذ ورا بيلته ورا ذاتهم تكونوا خليتهم ملشات مالكو دي طاوياناكو حادث دحر صدهم تقولوا تزازوهم دحر صونا يوم لا وافرخو دي اغر خودم اوافرم تتول لهم همزه انا وهاويه هيلا ارغاوي تصف حاجوس تصف ايد بحال ما حضرتي تزازهم نناو اساتمو نوكو من لا يوم دو كله تصف كيول فرحهم مالت بقى افرحاي وهون انه نحو واحد زين يد وجرات جن ساتهم حرهمنا بتككل كله خذ انا دبل نحر هونه دزاو بروجرام ندحاز سراوت عيادليا وجرات حدا ነገር عيادليا بዛ مرخاب ودول هنا خال همز لقات كان دولو هتقس خلبه بخا بዛ مرخاب ግን ማንም ወረደም ተረምዱ ሁሉ ተሳትኩም ደን ፈልጠረን ሆነ አይዱ ሁሉ ይደንጎ هلا يقول لهم تمالحنا أي جبرنا أي والهم كاسعات شو من تسرق يعطفوا إمساتهم هنا قالوا أقرأ كنا هو إحنا يبلنا بقولنا خالد وافرقهم كل غز بعلهم بهم أو هم كل ورا إمساتهم كقول واتس حمم كل غز أنا تترتره خذي بايتهم صو وشو هم يوهرهم حجزنا دبي المورال تقول لهم ما بيتخون زوم ورا دا إحنا زوم نقرهم نعود لنا يوم لاش كأخذي أي مصوين دحري مصو تيجبر يو سلين ودي بزو كجبر رجوب أسرو هم وجرات الحزلنا قرت خلاني أتح واحد مونو هم بيت مخرور راك كيو كمرزو كم تاچو هم زوا بيت مخري بالله وعلى كايدو المسلني كم تاچو هم كل الله كم تاچو تم تاچو له دين دول اليوم ساعات نصقنا بقى دمسرته لمعاد تግራይ دا يبلو حرتسب دا يقبلهم امرر عند حقرهم عين فرحي حوحت ግን حوحت بنا كاونو كامن اسي كحرستاي كادقين استيو زواتكون كللاتكون ወረዳትكون كساتف له ማለት ስልጣን خزب بز مخنيات እንደحرخون كግበር ድግቦ ግን حانتي سروت الحزوق ودقبا هم وجرات بيتعمنا مسرة المعات دتحاتي تبقى كعد غيح إيش كعسجدا توم أخل وجرات صرقا دي صره سن على دي أسفلت دي يخون قومقا سببرا كده دابو اللي خير كلها وجرات دي صرق إذا لك الدحازو دقبا دي بالله قمتو دنيني خالي زنا قال سيد بلد بخير سرحنا يو خذ أنا قدمك في العم حدار بس الحين
ما ختلام ساولة زلقة خلي تشحي عصرت شوعته ورحي ترى أروعته على عصراي حدي هو وسعجا جبرتك لما صار أجدني أكايد على ولد بيت مريق عربنا شنو أنا تأجدنا أما حضرت بنا وردا تجرلتي مريت وهولو أويان قريلو إذا كله ودي تخلو جنتي سن عليه هنم بمتقعتي درجلا بولو هي أقوم كوجراتي خندبول تقرأ دالقو دحر ما قب صرعم صون حدو مصو من نور عاش متقوم لوشته هدي دولو أنا بعلق 4 برات قفة أما حدار هنا براتهم دح عدنا نصنحوا لهم صنحوا ودي بتصرحوا لبراتهم هاو بلا داقدفهم مالتو إذا لا بقدنكم لا سلوا قرتان نؤذي خالدنا سراوت البيل خذ كل مقنا فقادوا عبدوا تود بهالنا حدا سرعة قنقي ودع تغيح لمقنا تصحفوا لنا أنا ترويهم مولي تقرأ أنا قانقوم هيتم بمقداف أشياء لك أنا حدا أدو شقط حدا أدو مسكال تبيل إذا أنا تشقط بتعمي خالي مسويت وادنيتا صحفوا له خذي بتعميو نجوه بلايتين وساد ولا عسيتكم بتعمي عم قطلهم دي بالحساب إنه إحنا بزفرحنا يخوني سرور ودي من حتى الحين هنا تو وجرات خسارة دفر حكم له لا ترى صحفتي سن على مصر لا ترى قوم كاسب برا لا ترى إذا زنوا له كاد حسوا لدول قمت وسرين يشتري زروا أبزحها سرور ملوي حقوسي هاي تفلتوا ولا مسلي هاي لا يداول لنا سر بيتك كيل أو هم وجرات وطرطرهم والسناتكم عرف فلت لنا بسرعة تقنجر خونه بحر صوا دسن عليه تخيلين كرنا أفلت أي لنا نشتري دحرت هو لهم دبل قمت إن الناس حساس حقا يقني اللي